احنا ما زلنا في الجزء الخاص ب finding the value of a trigonometric ratios of the angles 30 و 60 and 45 degrees. معنى كده ايه؟ معنى كده ان انا هحتاج في اجابة مثل هذه الاسئلة على هذا التيبل المهم اللي انا قلت لك ايه تحفظه. هوريك انا طريقة سهلة تحفظ بيها هذا التيبل. المطلوب منك فقط انك انت تحفظ السطر الاولاني اللي فيه بنجيب الساين لل 30 degrees ولل 60 degrees وال 45 degrees. وبعد كده من السهل بقى ان انا هملى هذا التيبل ازاي. انا عارف ان ساين 30 بتساوي 1 1 هاف، وانا عارف ان الكومبلمنتري انجل لل 30 هي 60، وبالتالي يبقى الكوزاين لل 60 بتساوي ايه؟ بتساوي الساين لل 30، الاتنين بيساووا بعض. احنا خدنا الكلام ده في الريماركس في الفيديو اللي فات. كذلك في ال 60 الساين لل 60 عباره عن السكوير روت اوف 3 باي ايه؟ باي 2. الكومبلمنتري انجل لل 60 هو 30، وبالتالي بتساوي ايه؟ بتساوي الكوزاين لل 30. ال 45 degrees الساين بتساوي ايه؟ بتساوي الكوزاين. يتبقى عندنا التان عباره عن ايه؟ عباره عن الساين divided by ايه؟ الكوزاين. فممكن تحلها بايه؟ بهذه الطريقه علشان تملى الايه؟ تملى التيبل. يبقى احنا كده ايه؟ سهلنا عليك ازاي تحفظ هذا التيبل. نشوف السؤالين اللي عندنا. السؤال الاولاني بيقول find the value of sin 30 times sin 60 times tan 30 times cosine 60. سهل بقى، طالما التيبل عندي يبقى سهل ان انا اعمل substitution الريشيو لهذه الانجلز. بمعنى انا عايز ايه؟ انا عايز ساين 30. ادي ساين 30 عباره عن ايه؟ عباره عن 1 هاف تايمز ساين 60 سكوير روت اوف 3 باي ايه؟ باي 2 تايمز تان 30. تان 30 يعني 1 اوفر السكوير روت اوف 3. اخر حاجه كوزاين 60. كوزاين 60 يعني ايه؟ يعني 1 هاف. واعمل سمبليفاي. بعد ما بعمل بقى السمبليفاي هجد النتيجه بتساوي ايه؟ او زي ما بيقول لي الفاليو بيساوي 1 باي ايه؟ باي 8. ده بالنسبه للسؤال الاولاني. السؤال الثاني بنفس الطريقه بيقول لي find the value of، خلي بالك بقى، 2 كوزاين سكوير 30 تان سكوير 30 تان 45. خلي بالك من الحاجات الصغيره دي علشان ايه؟ ما تغلطش. وبالتالي هكتب بقى ايه؟ كل حاجه تحت بعض. يبقى عندي هنا 2، ادي 2. السكوير للكوزاين 30 degrees، ادي كوزاين 30 degrees عباره عن السكوير روت اوف 3 باي 2 باورد باي ايه؟ باورد باي 2. وبعد كده تان سكوير 30 يعني 1 اوفر سكوير روت اوف 3 سكويرد تايمز كام؟ تان 45. تان 45 عباره عن 1. وبالتالي يبقى انا كده عملت سبستيوشن للايه؟ الستيتمنت اللي هو ايه؟ اللي هو عطاها لي. نعمل السمبليفاي يبقى 2 السكوير روت اوف 3 باورد باي 2 يعني 3. 2 باورد باي 2 يعني 4 تايمز 1 سكويرد يعني 1. السكوير روت اوف 3 باورد باي 2 يعني 3 تايمز 1. النتيجه ان الفاليو لهذه الستيتمنت عباره عن ايه؟ عباره عن 1 ايه؟ 1 هاف. ده إجابة السؤال السهل في إكزامبل رقم 5، وكذلك هنجد سؤال إكزامبل رقم 6 سؤال برضو سهل.